اهلا حبايبي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كلشي في امان الله؟ داكشي اللي كنتمنى. جيتكم اليوم بفيديو جديده. اكيد اكيد غادي تكونوا متسائلين على الغيبة ديالي الى اخره، ولكن بما ان كل واحد فينا مشطون، اليوم ما جيتش باش نعاود لكم علاش غبت ولا فين غبت الى اخره. بغيت نرجع بفيديوهات اللي كنا كنشوفوها يعني في بدايات اليوتيوب. بغيت نعاود لكم ولا نوري لكم des produits اللي استعملت في هاد la période هذه ديال الصيف اللي عجبوني وكنصح بهم، ونعطيكم رايي الخاص فيهم. الا كانت هاد la vidéo كتعجبكم ولا غادي تعجبكم، ما تنساوش انكم تخلوا لي un commentaire، un like، pourquoi pas partager. et خلينا نبداو على بركة الله، بسم الله. donc غادي نبدا لكم باول catégorie، غتكون بالنسبة les soins corps الى اخره. غادي نبداو le gel douche. بطبيعة الحال في الوقيته ديال الصيف كنتحركوا بزاف، كنعرقوا بزاف، فغادي ندوشو بزاف، و le produit اللي كيتستهلك بزاف هو le gel douche. انا استعملت بزاف ديال les produits، سمحوا لي هاد الكلمة ديال بزاف كنقولها، راكم فهمتوا. هذا ديال Caudalie، هذا ديال Caudalie thé des vignes، gel douche haute tolérance sans savon، tout type de peau. الريحة ديالو خرافيه، الريحة ديالو ما يمكنش. شحال ما جربتو من gel douche، هذا بحال لا دايرين بارفان، يعني بين قوسين تقدروا تخليوه غير هو على لحمكم، ولكن انا غادي نقول لكم كنستعملو en combo مع الريحة ديالو اللي كتجي بحال هكا، اللوين زوين وانتم كتعرفوا ولا ربما ما كتعرفوش عشقي لهذا اللون هذا. en combo شي حاجة اللي كتلصق، ما محتاجينش شي حاجة اللي ثقيلة في الصيف، ولكن هادو كتبقى شي حاجة اللي خفيفه، شي حاجة اللي غتلصق. كنديرها surtout le soir من غادي نكون غنعس ولا هذا، كتلصق في البيجامه ديالك، كتنعسي وانتي مرتاحه، شامة واحد الريحة اللي زوينه. وهذا يعني بالنسبة للبنات اللي مجربين، ونتمنى انكم تخلوا لي des commentaires. بالنسبة للبنات اللي ما جربوش، سيروا جربوه بعينيكم مغمضين، ونتمنى انكم تخلوا لي شي حاجة عليه. ندوزو le deuxième produit qui est donc هاد le déodorant اللي كيوريو بزاف في الاشهار، نتمنى انه يبان لكم. déo pour tout le corps، كتستعمليه تحت les aisselles ديالك، تحت الركابي ديال ولا وراء الركيبات ديالك، يعني كاع في les zones chaudes تقدري ديريهم هنايا في le pli de coude الى اخره. المهم pour tout le corps، شي حاجة اللي ما غتخليش داك التعرق ديالك بنسبة عاليه. بغيتي ما تعرقيش، بطبيعة الحال كتستعمليه en combo مع déodorant. انا ما غاديش نقول لكم انه ما كيعرقش، بطبيعة الحال غادي يعرق، لانه الهدف ديالو هو انه كيوقف هذوك les odeurs، كتبقى فيك ريحه اللي طيبه، ولكن ما كيحميش من التعرق. لا بغيتي شي حاجة اللي anti-transpirante، بطبيعة الحال غتمشي ل un déodorant اللي banal. وفي نفس la gamme تقريبا غادي نوريكم، اولا في نفس la marque غادي نوريكم هذا ديال Dove اللي qui est anti-transpirant، سمحولي، et anti-perspirant zéro alcool، et ça c'est juste génial. هذا ريحته خرافية عاوتاني كذلك. الثمن ديالو كيبقى معقول، كيبقى يعني ماشي شي حاجة اللي غاليه، نقدروا ناخذوه كاملين. هذا شوية غالي عليه par rapport لهذا، mais كيبقى شي حاجة اللي زوينة وكطول. la texture ديال هذا غادي نوريها لكم دابا، شي حاجة اللي كريميه. ما عرفتش واش غيدير le zoom، si vous voyez. الريحة ديالو دابا يلا حليت le flacon، الريحة ديالو ممتازه. texture crème، كدهنيه، الريحة ديالو كتحمق. عرفتي تقريبا الريحة ديالو غادي نقول لكم كتشبه fleur de coton هكاك، fleur de cerisier. الريحة ديالو خرافيه. هادشي اللي نقدر نقول لكم عليه. زوين زوين زوين، يستعملوه حتى les peaux sensibles. الا كنتم مجربينو عاوتاني ما تنساوش انكم تخليو لي عليه des commentaires. المهم انا كنصحكم به les yeux fermés. ما تستعملوهش الا كانت la peau ديالكم irritée، يعني لابد انكم ديروا un produit اللي كيحمي. كنت وريتو لكم في واحد la vidéo غنحطها لكم هنايا في le petit i. و نمشيو le produit الثالث اللي هو هاد la mousse nettoyante intime ديال Musc Intime. فعلا شي حاجة اللي ممتازة وتقدروا تستعملوها كاملين. Elle respecte ديك la zone intime، ما كيبقاوش دوك les odeurs المهم dérangeantes الى اخره. بالنسبة لي انا استعملتها لي، واللي استعملت قبل منها هي la rose، وكنت كنستعملها مع le musc ديالها. و الا جيتو تسولوني بين هاد الريحة وهاد الريحة هادي، غادي نقول لكم largement هادي. Après كتبقى question ديال الاذواق ولا هذا، les goûts, les couleurs ne se discutent pas. بالنسبة لي يعني l'efficacité كتبقى هي، من غير القضية ديال الريحة اللي شنو غادي نفضل، اكيد اكيد غنرجع لهذا الشيء هذا، la rose, les yeux fermés. واش واحد le produit اللي كنت شريتو عاوتاني en combo مع le produit اللي كيمشي معاه ديال la zone intime، كاين هذا، c'est un déodorant ديال ديك la zone. انا كنستعملها اكثر على الملابس الداخليه. هذيك la zone اللي غادي نقول لكم هي انه ما كنقربوش ليها بزاف، لانها automatiquement كتنقي راسها براسها، ما محتاجاش شي حاجة اللي غادي نقولوا décapante، ولكن كنحاولوا ما امكن نحافظوا عليها في داك ال pH ديالها اللي كيبقى neutre الى اخره. المهم، بالنسبة للبنات اللي عندهم مشاكل ديال الافرازات او الروائح الى اخره، كنصحكم انكم تستعملوا le même produit ديالها، لانه كيبقى بثمن معقول مقارنة مع هاد la mousse هادي. تستعملوا هذا او اي gel intime كتستعملوه وتستعملوا معاه هادي، يعني كتحسوا براسكم في واحد le confort absolu. ودابا نمشيو لحاجة واحدة اخرى، بما اننا في le corps، الريحة الى اخره، باش نسد هاد la partie هادي ونمشيو ان شاء الله les soins، المكياج الى اخره. بغيت نوريكم واحد ال produit شريتو، غير عجبني هكا le packaging ديالو، شريتو من اكسيون. بالنسبة للناس اللي عندهم Action، Glamoureuse Diva. هذا بالنسبة لي يعني بحالو تقريبا بحال هذا، ماشي في الريحة وانما في l'efficacité. يعني ملي كديريه راه شي حاجة اللي كتبقى لاصقه على اللحم، خصوصا ملي غتكوني مدوشه ونقيقيه وهذا، وغادي تبغي تنعسي مرتاحه، بغيتي ديري واحد الريحة اللي تهدن لك الاعصاب، ديري هادي وتفكريني الا لقيتيها. سميتها ديفا، بحال هكا، Glamoureuse Diva، voilà. وبالنسبة للناس اللي عندها الامكانيات، اكيد اكيد ترجع لشي حاجة ديال Thé des Vignes Eau Fraîche. اللي زوين فيها هي انها sans alcool، يعني تقدري تستعمليها حتى في النهار، وشي حاجة اللي نصحك بها les yeux fermés. المهم، هذه كنا هضرنا عليها. نزيدو نكملو في un parfum اللي استعملته بزاف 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 هذا الصيف هذا. هو غير le packaging ديالو كيهضر. غتقولي لي مالك مع هاد la couleur؟ انا قلت لكم في الاول هاد la couleur عشقي الابدي. اش غادي نقول لكم؟ Fruité, sucré، فيها حتى des notes الا بقيتو كتركزوا معاها، شي حاجة اللي فيها بحال العنبر، فيها بحال ال musc، شي حاجة اللي زوينه، فخمة بالنسبة les soirées الى اخره. الا استعملناها en combo مع شي حاجة اللي musquée 100%، franchement هادي انا غادي نقول لكم كنت كنستعملها مع ال déodorant اللي كنا هضرنا عليه ديال tout le corps. كنت كنديرها، يعني هذا كنستعملو للحمي الى اخره، كنزيد نرش هذه. ما يمكنش الريحة كيفاش كتفيكسا وكيفاش كتجي مع بعضياتها. هذا c'est un combo خيال. الا لقيتو، بالنسبة للبنات اللي مجربين هذه Flower Bomb، كتبوا لي les commentaires ديالكم. بالنسبة للناس اللي مجربين هاد le déodorant، كتبوا لي الراي ديالكم. وبالنسبة للناس اللي عندهم الامكانية انهم يجربوهم بجوج، كنتسنى الراي ديالكم كذلك في les commentaires. ونمشيو لواحد la partie اللي زوينة واكيد اكيد كتساينوها كاملين، هي la partie make-up، شنو استعملت، علاش استعملت، والطرق ديال الاستعمال. يلا مشينا. في la période ديال الصيف، صدقا وبكل امانه، ما كنديروش المكياج بزاف، خصوصا في النهار كيكون تعرق وكذا وكذا وكذا. بالنسبة لليل تقدر تجينا مناسبه، تقدر تجينا خريجة الى اخره، كنبغيو يكون داك le teint ديالنا photoshopé، شي حاجة اللي clean، نقيقيه، وكيبان داكشي صافي الى اخره، بلا ما نديرو les retouches. انا بالنسبة لي استعملت هذا ديال Dior، c'est un stick بحال هكا. شنو سميتو؟ Dior Forever Skin Perfect. اللي عجبني فيه وهو انه سهل في l'application ديالو. يعني تقدري تخدميه بداك ال beauty blender اولا بال pinceau ديالك، ممكن حتى بيديك، شي حاجة اللي يعني سهلة هكا كت étala facilement. Il donne un fini poudré، ما محتاجش انك تبودري من بعد. واللي لاحظت فيه وهو انه يعني يمنع التعرق. راه كيف قلنا المغرب الحال سخون الى اخره، في الليل ما كاين ما كت واخا غادي تندي ما كي هو il coule pas. c'est pas un fond de teint waterproof، attention البنات، ما كنقولش انه مضاد للماء، بالعكس ما مكتوباش عليه. انا ما كنقول لكم شريو شي حاجة اللي مضادة للماء، ولكن شي حاجة اللي غتخلي لكم le teint ديالكم مخدوم زويون، خارجين سواغي، خارجين resto، معروضين الى اخره، وباغيين le teint ديالكم يكون في ابهى حله، سهل pour le transport. كيف قلت لكم، الا بغيتو بحال دابا كنتو درتوه في النهار، عندكم شي مناسبة في النهار وبغيتو des retouches ساهله، glisser dans le sac ولا dans la trousse à make-up وداكشي. المهم نكملوا دائما في نفس الاتجاه. بالنسبة les brumes visage، attention، كاينه وحده ديال Caudalie عاوتاني. هذا c'est pas un partenariat، نتمنى شي نهار ندير partenariat مع Caudalie. هذا كيفاش غادي نقول لكم عليه؟ c'est un fixateur de make-up وشي حاجة اللي rafraîchissante، يعني ممكن انك تستعمليها قبل المكياج ديالك. وبهذه المناسبة البنات بغيت نقول لكم، الا كنتو باغيين تشوفوا des tutoriels make-up بالنسبة لهاد الوقيته هادي، ما تنساوش انكم تكتبوها لي في les commentaires، وغادي نرجع نوريكم كيفاش استعملت هاد les produits كاملين، و خصوصا بالنسبة للمكياج. اما هادشي هذا ديال la douche راه ما غنوريكمش كيفاش كيتستعمل، راه كل واحد عارف شنو كيدير. المهم هذا تقدري تستعمليه في الاول وتقدري ديريه en finition، واخا تكوني بودريتي الى اخره، كديري ça coule pas، بالعكس كيخلي le teint ديالك يبان frais، الريحة ديالو زوينة بزاف. بالنسبة للرجال كذلك يقدروا يستعملوه après le rasage، شي حاجة اللي كتهدن، تستعملوه les yeux fermés. pour les enfants شي حاجة اللي ما كنصحاش، لانه كتبقى شي حاجة قليله ديال l'alcool فيه. فمهم انا نصحتكم بشي حاجه. بالنسبة للناس اللي مستعملينه كذلك كنوجه لكم الرسالة انكم الا استعملتوه تكتبوا لي في les commentaires. ماشي شي حاجة اللي عاد جديده، شي حاجة اللي كانت معروفة عند Caudalie وانا كنعاود نكتشفها. المهم نكملوا في le teint البنات. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو ال highlighter، كاين هذا ديال Max and More. عرفتي راه كاينين بزاف ديال les marques، ولكن انا غادي نوريكم une marque اللي في متناول الجميع، تقدروا تلقاوها عند مول الماكياج. هذه كنت خديتها من Action je pense، Max and More كاينه في اكسيون بحال هكا. يعني هذا راه ما نساليه حتى 2030، كيدوز مده. اللون ديالو خرافي، كيعطي تقريبا نفس هاد la brillance اللي عاطيه هنا تقريبا، واخا انا ما دايراش، راه غير le spot اللي داير هادشي هذا. شي حاجة اللي كتخدم سهلة جدا. انا مسحته وها نتوما غادي تشوفوا شكله كيفاش كيعطي، جميل جدا، خصوصا كيف قلت لكم الا كنتو خادمين le teint ديالكم مزيان. بالنسبة للبنات اللي عندهم العيوب في البشرة ديالهم كيخفيوهم، وهذا الشيء غادي تشوفوه معايا في les tutoriels make-up، وكتخدموا le teint كيبقى هو شي حاجة اللي من الفوق وتزيدوا تفينيو بهذا، كيعطي داك le teint porcelaine، شي حاجة اللي كتحمق. اللي زوين فيه هو انه ماشي des paillettes وانما des nacres، كيبقاو تقريبا زجاجيين في الليل وفي التصاور كيفاش كيعطي شي حاجة اللي خياليه، وغادي تشوفوه معايا ان شاء الله en tutoriel. وخليونا نكملوا ونبقاو دائما في داكشي ديال السقلي والعينين الى اخره. بغيت نوريكم ثلاثة ديال les produits من alors ثلاثة ديال les produits بالنسبة les fards à paupières liquides، لانه هاد la période ما استعملتش كاع les fards à paupières poudre. كيف قلت لكم في الاول، في الصيف ما كنحتاجوش بزاف ديال المكياج وهذا، كنبغيو نخليو البشرة ديالنا تتنفس الا كانت شي مناسبه. وانا بالنسبة لي حتى في المناسبات كيبقاو les paillettes احسن حاجه، غادي تبين لك شكل العين كيفاش داير الى اخره، وكتعطي واحد الطله جميلة جدا. هاد la marque هادي سميتها Magic Studio، كنت شريتها من la pharmacie، ما عرفتش واش غادي تلقاوها، ولكن les paillettes راهم كتعرفوهم كيفاش دايرين. هذا راه تقريبا ما عرفتش واش غيبان لكم، نحاسي، واحد اللون جميل جدا. وعارفه راسي غادي نستعملو بزاف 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 في la période qui arrive ديال l'automne. هاد اللون هذا كيتمشى بزاف مع القهوي، مع الليموني. ما عرفتش علاش فكرت في le printemps، في l'automne، pardon. المهم هذا هو الشكل ديالو و les paillettes ديالو. لي زوين هو انه كيعطي اولا la couleur، ثانيا les paillettes. منين كيت estompa اكيد كيبقاو غير les paillettes، ولكن شي حاجة اللي ماشي، ما عرفتش واش غتبان لكم. شفتوا؟ كتعطي بحال الشكل ديال الماء، وراه ماشي ما راهم les paillettes اللي دايرين هاد l'effet هذا. اللي زوين فيهم هو انه ماشي شي حاجة اللي حرشه وغادي تضرك بالعين. شحال من مرة كنستعملوا شي حاجة اللي كتكون la paillette ديالها ثقيلة ولا ما مخدوماش مع داك le produit اللي داير بحال الفازلين، فكتبقى شي حاجة اللي كتك في العين. هذا لا، شي حاجة اللي جميلة جدا. واللي عجبني اكثر هو الثبات ديالهم، غير كديريه كتخدميه صافي كيلصق، il ne bouge pas. ما محتاجاش انك ديري une base، كيبقى غير هو كافي. ممكن انك تزيدي عليها trait liner، mascara، وها العينين déjà مخدومين، محتاجه les couleurs ni rien du tout. Dans la même gamme كاين هذا حتى هو، يعني la même marque، Magic Studio. هذا كيجي فضي حتى هو، ماشي حتى نحاسي ولكن فضي، كيجي شوية فيه des tons gris هكاك، بحال هكا كيبان لكم. جميل جدا. وهذا كتفكري فيه منين مثلا الا بغيتي ديري un smoky noir وهذا ولا marron، المهم un charbonneux ديك الشي chargé وهذا تقدري ديريه. وكيف قلت لكم تقدري ديريه غير هو. ما عرفتش واش la couleur هذه كتبان لكم. هو حطيته هنا، اللون ديالو جميل جدا. كيف قلت لكم هاد les produits هادو يعني تقدروا تستعملوهم soit seul، soit en fard à paupières، يعني تقدري ديري غير قطعه منه هكا، تقدري تخدميه كيف ما بغيتي. تقدري ديريه غير هنايا في l'interne، le coin interne de l'œil. تقدري ديريه، تشدي un pinceau اللي رقيق وديريه en trait liner. تقدري ديريه en fard à paupières، تقدري تحطيه فوق un fard à paupières. انتي كتخدمي به كيف ما بغيتي، وهذا الشيء ان شاء الله غادي تشوفوه معايا في les tutoriels. هاد اللون ديالو، يعني la base ديالو سوداء بحال هكا. هذا كان gris في الاول، هذا اسود. شفتوا؟ راه كيبان لكم. و les paillettes ديالو pareil، كيف قلت لكم تخدموا كيف ما بغيتو بحال هكا. شي حاجة اللي جميلة جدا، شي حاجة اللي ما كطيحش، لانه غالبا في هادو في les comment dire في les paillettes كتلقاي شي حاجة اللي غادي تطيح لك هنا وغتولي في تجلاخ وتولي تمسحي وتولي تعاودي. هادو كيف قلت لكم مخدومين dans une base crémeuse، ما كتخافيش كاع على الماكياج ديالك. يعني واخا تكوني مصاوبه le teint وخليتيهم en finition، ولا باغية ديري une retouche ولا تقلبي مثلا الماكياج ديالك، ما تخافيش كاع، شي حاجة اللي كتلصق. ونمشيو لحاجة واحدة، بما اننا كنهضروا على العينين، les textures crème، كيف قلت لكم كاينين ثلاثة ديال الالوان اللي كنت لقيت في اكسيون، تقدروا تلقاوهم البنات. بالنسبة للبنات اللي عندهم اكسيون تقدروا تسولوا حتى مول الماكياج، راه كتلقاو عنده ما شاء الله كلشي. كاينين ثلاثة ديال الالوان اللي كانوا موجودين في السوق. هذا شوية فيه الخضر، فيه تقريبا هاد اللون اللي لابسه، و il est un peu holographique بين الخضر، القوقي، الشيبي، كيعطي الوان بحال هكا في العين. غادي نسواتشيه باش يبان لكم، غادي نحطوه هنا. ما عرفتش واش كيبان لكم. شفتوا؟ راه تقريبا كيعطي نفس اللون اللي لابسه انا دابا. وكيف قلت لكم تقدروا تخدموه en pinceau ولا ديروه en fard à paupières تطابوطيوه، كيجي شوية خفيف، يعني ما كيكونش اللون زعما مركز لا مركز. نتمنى ان اللون يبان لكم voilà. وانتم تخدموه كيف ما بغيتو. تقدروا تحطوا مثلا une couleur كاع en fard à paupières اللي بحال هذا اللون ديال الكسوة ديالي، وتحطوه هو par-dessus باش كتخرجوا اللون اللي فيه، كيجي جميل جدا. ومجددا غادي نقول لكم انكم غادي تشوفوا هذا الشيء معايا في les tutoriels ان شاء الله. الا كنتم من عشاق المكياج ما تنساوش انكم تكتبوها لي في les commentaires، وانا كنوعدكم انه Une fois par semaine غادي نجيكم ب la vidéo اللي نتوما كطلبوها مني. فكنتمنى ان هاد la vidéo هذه تبارطاجا على اوسع نطاق الا كنتو كيف قلت لكم من محبين هذا المحتوى هذا ديال ال make-up، les soins الى اخره. انا غادي نكون دائما عند حسن ظنكم وكنتمنى نكملوا. كاين هذا اللون هذا اللي شوية نحاسي احمر doré بحال هكا. هذا le swatch ديالو غادي يبان بحال هكا، كيبان لكم البنات؟ نتمنى انكم تقولوا لي راه كيبان، لانه مع les spotlights يقدر يتبين بشكل. المهم voilà، وكيف قلت لكم نتوما كتخدموه بالطريقة اللي بغيتو. واللون الثالث اللي غادي يعجب بزاف ديال البنات، كيف قلت لكم في الفترة ديال الصيف كنبغيو ال highlight، كنبغيو نخرجوا بشي حاجة اللي لامعة. وهذا بالنسبة les soirées، بالنسبة للعرائس وكذا، كيعطي واحد اللون اللي جميل جدا. وتقدري ديري حتى شي حاجة اللي يوميه، راه كيبقى شي حاجة اللي nude. هاني دايرة هنايا الفوق nude، mais منين كيتاستومبا كيعطي شي حاجة اللي قليله، كيعطي des nacres اللي زوينين، كتبان لك العين وساعد شي حاجة اللي محلولة مع beau mascara bien fait، un trait de liner ولا même pas le trait de liner، ديري غير الماسكارا ديالك، un petit blush، un gloss، وهانتي واجده، تقدري تخرجي tranquillement. غادي نحاول نقرب اليد ديالي باش يبان لكم الشكل. ها voilà، هكا باين حسن. فبالنسبه للبنات اللي غادي يلقاوهم، غادي نقول لكم سيروا خذوهم les yeux fermés. شي حاجة اللي ما غالياش، راكم كتعرفوا Max More ما كتجيوش شي حاجة اللي غاليه. و من هذا المنبر جاتني فكره، الا كنتو باغيين ندير لكم maquillage ب des produits اللي ما غاليينش، نتمنى انكم تكتبوه لي. واي فكرة جاتكم على المكياج ممكن انكم، ولا على les soins، ممكن انكم تسولوني عليها، انا غادي نجاوبكم ان شاء الله في les commentaires. هاد le bijou هذا، pour moi c'est un bijou، c'est un liner، le tracé ديالو رائع جدا، تقدري تخدميه كيف ما بغيتي fin، بغيتي شي حاجة اللي غرافيك، كيف ما بغيتي تخدميها كتخدم. عجبني le packaging ديالو tout simplement، عجبني le noir ديالو، comment il est intense، وشي حاجة اللي كتشد. وخديته من la pharmacie، لقيته عجبني. انا كنحماق على شي حاجة اللي سميتها les paillettes، وغادي تشوفوها معايا بزاف في les tutoriels. بالنسبة للناس اللي كتعرفني قبل، نتمنى انها تكتب les commentaires حتى هي وتكون من الداعمين ديالنا في هذه القناة هذه. Et كيف قلت لكم، voilà، c'est un bijou اللي تقدري ديريه في ال sac ديالك pour des، même pas pour des retouches، mais شي حاجة اللي كتبقى زويونه عندك في ال sac اون الى اخره. نزيدو نكملو مع les paillettes. كيف عرفتوا، كيف غادي تسمعوا تقريبا فين ما حطيت شي حاجة ديال المكياج غادي تعاودوا تسمعوها مني. كاين هاد le liner ديال Kiko بحال هكا، جميل جدا جميل جدا هاد le liner. نوريكم le pinceau ديالو كيفاش داير، très très fin. وهذا كيف شرحت لكم وكيف عاودت لكم، نوريكم la couleur كيفاش دايره، نتمنى انها تكون باينة correctement. هذا بالنسبة لي تقدروا تستعملوه دائما كيف قلت لكم en trait de liner، en fard à paupières. حتى هو غير هو il se suffit à lui-même، يعني غير هو ديري، غير هو، ما محتاجاش ديري حاجة واحدة اخرى. الا كنتي بين قوسين فنانة في المكياج، ممكن انك تاستومبيه ولا ديغراديه بشي حاجه، ب une couleur transition. Et sinon تقدري ديريه غير بوحدو avec un mascara في une soirée et le tour est joué. اكيد اكيد غادي تاغريمونتي ب une couleur، شي حاجة اللي باينة في les lèvres، لاننا كنهضروا على سواري. وهذا ما بغيتيش، ممكن تخلي غير un petit gloss، le teint ديالك il est fait، les sourcils sont faits، ديري هذا، ايوا تبارك الله عليك، كلشي غادي يشكر في دوك العينين كيفاش مصاوبين الى اخره. وفعلا الالوان ديالو خيالية وكتمشي مع اي لبسه. نزيدكم حاجة واحدة اخرى، ديروه sur un fard à paupières de base ولا شي حاجة زعما، je veux dire de base، شي حاجة اللي كتجي معاه، يعني تقدروا ديروه مع un fard à paupières bleu، un fard à paupières violet، كيزيد يخرج ديك la couleur ديالو، كيزيد يخرج les tonalités اللي كاينين هنا. Sinon en bas الا درتو une base وعاد حطيتوه هو، راه غادي يزيد يشعشع اكثر. المهم هاد les techniques هادو كاملين، كيف شرحت، كيف اللي غادي نعاود نشرح وكنأكد انه هادشي كامل غادي تشوفوه معايا في les tutoriels. ونزيدو نكملو، حنا قربنا نساليو، نتمنى انني نكون ما طولتش عليكم. كاينين deux traits liner، هذا تقريبا بحال الكسوة ديالي وهذا حتى هما من اكسيون. راه قلت لكم البنات، des fois Action راه كتجيب شي حاجة ديال العجب. هذا زعما pour faire quelque chose de fun، وهذا زعما نجيمه هكا ديري داك بحال اللي كانوا كيديروا النقافات شحال هادي، كديري ثلاثة ديال النجيمات ودوزي فوق منهم comment dire، un liner blanc ولا un liner de couleur، كيجي زوين بزاف. هذا عاوتاني، هذا الزرق ديالو زوين زوين زوين، وانا ما عرفتش شنو ضربني هذا الصيف هذا على الزرق. Voilà un trait de liner، غادي نوريكم كيفاش la mine ديالو دايره، elle est très fine. واللي زوين فيه هو انه métallisé بحال هكا، il est métallisé، زوين بزاف. عرفتي، surtout مع bronzage وكديري هاد les couleurs هادو، ما محتاجاش ديري حاجة واحدة اخرى. هذا un trait de liner وسيري كوني مهنيه. حتى هما c'est longue tenue، c'est pas un truc waterproof، يعني ماشي شي حاجة اللي غتمشيو تعوموا بها، mais شي حاجة اللي longue tenue، يعني تقدري ديريها في الصباح وتبقى معاك نهار كامل حتى الليل عاد démaquiller. وكنأكد على انك démaquiller، ما كنعسوش البنات بالماكياج. الا كنتو باغيين routine soin قولوها لي كذلك في les commentaires، وانا ما غاديش نبخل عليكم. ونزيدو نكملوا. بالنسبة للشعر، هضرنا على العومان وداكشي، تفكرت الشعر. كاين واحد الحاجة اللي سميتها، ملي كنمشيو للبحر تبارك الله الشعر كيتشنتف، la piscine هذا، ما كنكونوش دايرين attention، ما غاديش نزيتوه، ما غاديش نبروتيجيوه بزاف، ولا يعني الزيت غادي تقولوا لي ما غاديش نديروه وحنا غا داخلين الكلور الى اخره. يعني ما كان on ne fait pas attention، ما كنديروش ولا ما كنردوش بالنا على هاد les gestes هادو. فكاينه شي حاجة اللي تقدر تصوفي لكم بين قوسين المشطه ديالكم وتبعد عليكم هذاك التشكيكه. كاين هاد le mascara هذا اللي تقدروا تلقاوه بزاف ديال les marques، كيجي على هاد الشكل هذا، خصوصا البنات اللي عندهم ديك المشكل ديال ال baby hair، وهذا كيبقى دائما هادشي هذا طالع، كيبقاو دوك الانطيرات واقفين. كتمشطي به طق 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 وتجمعي شعرك en queue de cheval ولا هذا، وهانتي مهنية النهار كامل، facile à glisser. الا بغيتي عاوتاني تعاودي، شفتي عاوتاني لانطيرات ولاو كيوقفوا ولا هذا، كتولي ديري، facile à glisser، que ce soit à la piscine، خارجه، باغية خدامه، باغية ديري des retouches وهذا، كتضربي طله في المراية وداكشي وكتولي تعاودي المشيطه ديالك. المهم هذا شي حاجة اللي نبغيها تكون عندكم كاملين. نزيدو نكملو، ما بقاليش بزاف البنات، بقاو لي ثلاثة ديال les produits من نفس la marque. Un dernier produit اللي مازال ما وريتوش لكم، واللي حتى هو كنأكد انه يكون عندكم كاملين ويكون surtout surtout عند العرايسات. كاينين هاد les 3 produits من عند Essence، et ça c'est une longue tenue البنات. هذا c'est le 104، نتمنى انه يفوكسي، المهم ما علينا. La couleur ديالو ما يمكنش، هاد la couleur هادي c'est un passe-partout. دابا راه باين، c'est un passe-partout، c'est un bois de rose اللي غزال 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 غزال. هذا ديريه بوحدو كتباني maquillée، درتيه مع un fard à paupières كيف قلت لكم وخادمه شغلك مزيان، كتجي شي حاجة اللي واعرة بزاف. ديريه en journée، ديريه en soirée، يعني شي حاجة اللي اكيد اكيد غادي تلقى استحسان ديال بزاف ديال الناس. رطب على الشفاه. غتقولي واش كاين شي عكار اللي حرش؟ كاين اللي كيكون صعيب باش انك دوزيه، كتحسيه بان داك النسبة ديال la glycérine كتكون شوية ناقصه، فكتحسي به صعيب يدوز. هادو كدوزيه شي حاجة اللي كدوز ساهل، ما كتنشفش الشفاه، واخا كغادي نقول لكم كيعطي un fini لي mat، شي حاجة اللي جميلة جدا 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 وتستعملوها les yeux fermés. La teinte الثانية اللي كيف قلت لكم في الاول غادي تجي مع هاد la période هادي الى اخره اللي غادي نوصلوا فيها l'automne. غتقولوا لي مازال ما وصلناش l'automne فاتين، مالكي كتزربي؟ هذا ال numéro ديالو 103، تيجي en brique هكا، حتى هو زوين بزاف. هكا راه يقدر يكون كيبان لكم احسن. اللون ديالو جميل جدا. جدا جدا. كيف قلت لكم، مع un fard à paupières اللي nude مdégradé بشي حاجة قهويه، marron، الى اخره، يجي جميل جدا جدا جدا. وشي حاجة اللي تقدري تستعمليها كيف قلت لكم في الصباح، في الليل، وهذا كيبقى un passe-partout، شي حاجة اللي غتعطيك surtout une bonne mine. وكيبقى la couleur الثالثة هي le 105 Velvet Punch، وتيجي تقريبا بحال هكا. هذا بالنسبة للبنات اللي كتزعم على les couleurs foncées. اما بالنسبة للاولين، يعني شي حاجة اللي كتبقى عاديه. بالنسبة للبنات اللي غادي نقولوا ما كتزعمش على les couleurs foncées، ممكن انكم تذوبوه في un gloss. باش غتشدوه تقطعوه تذوبوه في le gloss، يعني كديروه هو الاول وكتعاونوا بال gloss باش كيخفف من داك اللون. ولا ممكن كذلك تخلطوه ب une couleur اللي plus claire. ودابا نوريكم les techniques باش توليو تزعموا على les couleurs foncées. نزيدو دابا نكملو. كاين، سمحوا لي، ما يمكنش من قبيلة وانا كنهضر لكم على les fards à paupières، les liners وكلشي، وما غنهضروش على واحد le produit اللي fard اللي كيزيد يبين شكل العين كيفاش داير، وهو هاد le produit هذا اللي نبغيه يكون عند كلشي. انا عارفه انه غالي البنات، ولكن يعني مع peu d'efforts نقدروا يكون عندنا كاملين البنات. هذا c'est une crème ديال Anastasia، une crème de sourcils Anastasia. شي حاجة اللي كتبقى، شي حاجة اللي l'efficacité ديالها رائعة جدا، waterproof. كنتي عروسه غيبقى معاك النهار كامل، ما غاديش يفسد لك المكياج. ماشي شي حاجة اللي بودغ اللي غادي طير مع الوقت، ماشي شي حاجة اللي غتخافيها ما كتفيكساش، او un gel à sourcils اللي مع التعرق وهذا ممكن انه يمشي. لا، هذا الخدمة ديالو رائعة جدا جدا جدا. بالنسبة لي انا كناخذ la couleur deep brown، voilà، soft brown، la couleur soft brown. جميل جدا في الخدمة ديالو. تستعملوه كيف قلت لكم بشكل يومي الا كنتو كتزعموا على المكياج. الا كنتو من البنات الجريئات ممكن انكم تستعملوه بشكل يومي. من الناس اللي عزيز عليها انها يكون الحواجب ديالها مرتبه ممكن جدا. بالنسبة للعرائس، les yeux fermés، الناس اللي عندها مناسبات وهذا من غير العرائس، ممكن يعني استعملوه بعينيكم مغمضين. غير ذلك خاصو يكون عندكم بكل بساطه. وباش ما ننساش، بغيت نوريكم اخر produit من قبيلة وانتم كتشوفوه، هو هذا معطر الجو. هضرنا على العطور وهضرنا وهضرنا وهضرنا. شي حاجة اللي زوينة وكتبقى vraiment، كتبقى الا رشيتيها على ال rideau او لا رشيتيها على المخاد ولا يعني اي حاجة بحال هكا، وترشيها غير في الهواء بحال هكا، كتحسي بشي حاجة reposante، شي حاجة اللي poudrée زوينة بزاف. اللي دخل للدار يقول لك الريحة شنو. ديريه حتى في الطوموبيل، علاش لا؟ كتبقى الريحة ديالو اللي طيبة وجميلة جدا. هذه لارا بحال هكا دايرة بحال الشكل ديال يارا. تستعملوها les yeux fermés. وانتم الا عندكم حاجة واحدة اخرى توريها لي اولا نبارطاجيوها كاملين في les commentaires، ما تنساوش انكم تكتبوها لينا وما تبخلوش علينا بداكشي اللي استعملتو وعجبكم هذا الصيف هذا. هكا نكبروا la communauté ديالنا. الا عجبكم هاد la vidéo هذا، ما تنساوش انكم كذلك.